جماعة، كيما وعدتكم ضربكم فيديو تاع légumes fruits de saison، petite salade rapide. شوف، 10 دقائق خدمتها وحاجه بنينه بالبزاف. واش ديروا؟ كيما وريت لكم الخطرة اللي فاتت، غسلتهم شويه، الجبار تاعكم خضر direct هكذا en salade، ما طالتيري والو، يقعد به كلش كاع les éléments تاعو، كاع les vitamines تاعو، حاجة شابه بزاف. تقدروا تحرقوها rapidement فوق النار الا حبيتو هكذايا باش تعطيكم شوية goût تاع حريق، ثاني تعطيكم petit truc différent، mais انا je préfère نكاردي لاني حاب هذيك الصفوريه، نقاطي صفوره شابين في الشلاضه تاعي هكا. ومن بعد طوماط، كاش trois tomates شابين هكايا صغار هكا. يلزم لكم نكتارين، كاش ثلاثة نكتارين، ما يكونوش طايبين بزاف، طايبين شوية شغل هكذايا، mais شادين رواحهم، ماشي مطلوقين، باش تقدروا تقطعوهم شغل la tomate، شغل la texture تاع la tomate كي تشدوها. ها مليح هكا ثلاثة حبيبات، وشوية وريقات تاع céleri، eh oui céleri هكذايا، شوية تاع soya sauce، شوية تاع vinaigre de pomme، شوية زيت زيتون، ملح، فلفل الكحل. on attaque. bon، طوماطيش تاعكم ما نتفلسفش عليكم بزاف، تقطعوا كيما في الدار هكا هكايا. voilà، هذه قيس زوج ثلاثة عباد، tellement بنا واحد يقدر ياكلها complet هذه، mais bon voilà. hop، خيروا bien les tomates تاعكم، les produits تاعكم. voilà، hop، لازم لي شغل saladier ولا وين تخلطوا. انا ما كسرش راسي، نقطع direct هكايا الطوماط تاعي هايدايا. les nectarines تاعكم هذه la vérité البارح درتها في الدار هايدايا، حبيت ندير salade خفيفة، حبيت المرا salade خفيفة، كان عندي نكتارين طوماطيش كدا منا، فكرت des idées هكايا، قلت ندير هادوما. bon، هادوما كلاتهم الطفل، عطيتهم بنتي كملتهم، ما رميهمش. alors وشنو هادي la nectarine؟ الحلاوة ماشي fort fort بزاف، même يكونوا ناقصين حلاوة ويكونوا حلوين تاني bien. de toute façon دوكا راهي acide la nectarine، من بعد تولي حلوة اكثر مع كي avancer الصيف. mais شوف هادي différente شوية على هادي، فهمت؟ هادي فيها ال rose هنا وهادي فيها plus بيض كدا، mais toutes les façons حاجة بزاف بنينه وما تقدرش t'imaginer كيفاش تمشي في la salade. toute façon par exemple la tomate هادي تجيبكم normal في la salade، mais la tomate c'est un fruit à la base برك ولا معروف في la salade، وكانوا ياكلوا دائما la nectarine في la salade في الخارج، ما باليش كانت الناس يولوا يعرفوها comme un légume au lieu d'un fruit. هكا cuisinier لازم دائما يذوق، دائما نشوف شنو يدير la texture. كيما هادي croquante، هادي un peu moins croquante، يعطوني équilibre باش تعرف الحلاوة ديالك، هكذا باش تعرف l'assaisonnement ديالكم بعد كاش راح ديرو، فهمني؟ donc c'est important تذوق l'ingrédient ديالك. donc voilà، نقطعوها تولي داخل ال salade، تلفلك بين الطوماطيش وال بعد l'assaisonnement كدا و la nectarine هكذا، même مخك ما يعرفش est-ce que رفد نكتارين ولا رفد طوماطيش. voilà، ديروا فيها confiance، fort السلاطه هادي fort. ومن بعد bon، خيرت الوريقات هذوك تاع القلب شوية صفوره تيان، mais تاني خضوره شوية هكذا مغسولين bien، تاع céleri. ال céleri حنا في الجزائر هايدا parce que والفنا حكموه نديروه في المرقه، هذا ما كان محشيشه كيما ال coriandre كيما ال persil. علاش coriandre و persil نديروهم دائما في شلايض، نديروهم دائما كذا، وال céleri لا لا، alors que عنده la même texture florale، عنده un goût تاع حشيشه، même il est un peu complexe différent على واش موالفين ناكلو في شلاضه. allez hop في شلاضه، شم لي الريحة هذه يا براء باش تكون على بالك. هذه salade du jour من غدوه في المانيا، تعرفوا كيفاش نديرو حنايا. voilà هكا تقدر même تزيد شوية céleri. bon انا نحطو هكا باش quand même ما يغلبش parce que قوي quand même ال céleri l'équilibre. alors vinaigre de pomme هكذايا par exemple قيس واحد ثلاث مغارف، من بعد نشوفو الا نقدرو نزيدو شوية soya sauce في عود الملح. هكايا كيف كيف قيس 3 مغارف. Mais bon هذا محشي ملح vraiment tout، زيت زيتون، قطرة تاع الملح تاني باش نحسولو، فلفل الكحل، ومع الاخر نخلطو قبل شوية. كي تكون salade faite avec amour كلش مقطع bien كدا منا، دوك تشوفوا باللي نخلو شوية maïs نرموه مع الاخر باش ما نخلطوهش بزاف باش ما تروحلوش الصفوريه ديالو ويقعد coloré. Voilà hop allez. ها حطيتها برك، وعلاش؟ Parce que déjà الموس ماضي قطع bien كلشي بري كدا، ou parce que c'est des légumes de saison, des fruits de saison, c'est des choses qui fonctionnent ensemble. فاميليا وحده وراهم على بالهم بلي راهم بنان، على بالهم بلي راهم شابين وراهم forts. ندوق جيب فرشيطه، جيب فرشيطه ورد لي بالخبر، جيب زوج ثلاثة، جيب نافع تاني حب يدوق. Voilà عندنا donc قيس زوج طباصه، 3 nectarines، 3 طوماط، وحده تاع جبار، عندنا زوج طباصه هادية مع شوية كسره سخونة، زيت زيتون مليحة، واحد تخلص. دوق دوق براك. تخيلتها هذه، تخيلتها في مخك شوية براك، ولا بدا يولي شاف خشين ولا يتخايل ال goût في مخه، ولا الا تخيلت ال céleri هذاك ما كنتش تستنى فيه ال céleri هذاك. نكتارين شغل في بلاصتها. لا لا زعما بدات كيفاش هذا نكتارين؟ انا كانت معايا بنتي شغل قاعد قلت لها نديرو شلاضه كدايا منا، بديت نقطع في النكتارين، جات رميده قلت لها شنو؟ قالت لي مناش ناكلوها؟ قلت لها لا لا رايحة في شلاضه مع الطوماطي. قالت لي هكذا، قلت زعما موالفه باللي ندير لها، قالت لي واش نكتارين واش؟ قلت لها بقى قاعدة تاكل، طفله تاع 10 سنين. قالت لي non، قلت لي بابا باغي نمشيو مع بعضاهم. هذه هي الترجمة تاع simple efficace. بنا خوتي سهلة سهلة، الكوزينة سهلة، السعادة. شوف عليكم على 3 طوماطيش، 3 نكتارين، شوية تاع كرافس، شوية تاع جبار، حبه تاع جبار، اذا ما لقيتوش جبار c'est pas grave، غير طوماطيش نكتارين وكرافس راكم تما. وديروا la recette تاعكم سهلة بالبزاف. الصيف هذا ديروها خطره، على بالي بلي صيف كامل وانت تاكلوا فيها كل يوم هايدا قطعه. هايا اتهلاو في رواحكم، راكم على بالكم راكم معانا حنايا. المهم عندنا كاع ال plus important كاع c'est نعطوكم شوية سعادة وشوية شمس وشوية بنه في حياتكم كل يوم كي تشعلوا وتجوا تشوفونا في réseaux sociaux تاعنا. هايا بقاو على خير وبصحتكم. Salade de nectarines à la tomate.